ديالك جبتي لي الاجل. او صاحبي، 6 سوايع وانت ضربه بسقله، 3 السوايع، ثلاثة الرواح وانت ماشي هنا. ثلاثة مشيو عند الله وانت مقابل ليا خدمة مسوق لها تحت. ها الرابعة وصلت عليهم. كون كنتي تقدر تشوف راسك شحال مزينك ديك البليكه. L'employé du mois. حنا راه يلاه مضاربين مع ديك 10% اللي تتزاد على 4000 ميت كل عام ديال الكسايد، وهادشي راه بالحملات وبالتوعيه. ولا فتنا ال score ديال العام اللي فات، هذيك 4000 المعلومة مشينا فيها. كاين منين ندوز ليها؟ كنعرف واحد ولد الدرب كيطير في l'électronique، كيصرع ال parabole ديال الدرب كله. نجيبوه يصرع لنا الطابلو، يولي يحسب بالمقلوب وحنا مهنيين. ايوا كي جيتك؟ هذاك الطابلو الفكرة ديال المدير، الا كنتي ما متفاهمش معاه قولها ليه. على هاد القبال هاد l'hémorragie ما ينفع غير نعوضوها. 4000 ديال الكسيد ب 4000 ديال الزيادات وحنا مهنيين. اما من جهتي انا خوك راه ما مقصرش، خمسة تبارك الله. ها score ما فيش. ها الواحد هو اللي جا ضد التصفية اللي دايرة الحديد في الطريق. ولكن المشكل هو حنا ما نقدروا نديروا هادشي غير من 8 ل 12 جوج 6. والكسيده سيدي راه ما كتعرف لا حد لا سبت لا عيد لا والو. تجي تشوف الدنيا في شكل. انا راكلاني بخمسة ديال الدراري وتاسعهم سياتي بعد الصيف. تخيل لاباس عليك ما تكسب حتى شي واحد. كنت كنتمنى كون كانوا عندك الدراري باش تحقق المساواة الاجتماعية وبيني وبينك، تولي على الحديدة، تولي تهضر غير بوحدك بحال شي مسطي. وهذا هو المستقبل اللي كيتسنى كأب. حتى انت هادي تلقاها شي اردوز ولا شي camion citerne صحة ولد ميدو الحجام. تا انت اجي انت لا كنتي مضروب على الدراري، انا نسلفك واحد ولا جوج من البراش عندي، راهم طلعوا ليا في راسي. سعداتك ما عندك لا حماد لا محمد، بخير. اجي قول لي، واش مسوقر بان المراة هي اللي عاقرة؟ الطبيب عمرنا ما مشينا ليه وبقينا مهنين. خفت تسقط في الامتحان. هذاك الشيء ديال الله، انت اش تعرف فيه؟ راه خصك تعرف في هاد المسائل ولا تخاف تحصل فيك. المراة راها تبدل، ولكن داك الشيء الاخر رجا في الله. شتي شحال خايبة الوحش يعيش في الخلعة. فين غادا لاله؟ بلفيدير. واخا طلعي اللور باش تبقاي مرتاحة مع راسك. بارك الله فيك. ربع ساعة وانا كنتسنى في الطاكسي. ياك ما طولت عليك الطريق؟ لا لا، هذه هي طريق. الله يخلي لك الدراري. الله يجيبهم. ما مجوش؟ انا مجوج. المدام عندك ما باغاش الدراري؟ ما كرهاتش، بالعكس. لا لا لا، زيد شوية لقدام هاك. غير هنا عافاك مع الدور هنا. هنا؟ هنا مع الدور. كاين شي مشكل؟ وهذا درتو بوحدي؟ ما فهمتش اش درتي. راك فهمتيها وهي طايره. نتوما رجال معدن واحد، تفلوا على بنات الناس، تقضيو الغرض وتسوسوهم. اش وصلنا معاك لهذا الكلام؟ لالا شنو شديتي قارك الله يخليك؟ ماشي هاد الدراري صغار زعما، ماشي شو وصلنا لهذا الصداع هذا؟ الصداع؟ الصداع هو اللي غندير لك دابا الا ما قريتيش بالولد. شدي الباب الشيرة، خدي حاجة لراسك. شدي. شاف هاد السيدة هذا راه تكرفس عليا، وهاد الكرش راه ديالو دابا باغي يضربها ليا بالكرة. السلام عليكم. البطاقة الوطنية ديالك الله يخليك. تفضل معايا يا اخو. دي معنا لالا. زيد زيد. جلسوا جلسوا هنا. تسناو عليا. جلسوا. les cartes ديالكم. سبحان الله العظيم، الارقام ديالكم تيبانو كلهم برقم واحد. طاح الحك وصاب غطاه، تيخص 15 عام تحرفها باش تقلع بحال هادشي هذا. يلا عاودوا لي اش واقع. سي ال commissaire، شي السيدة راه تكرفس عليا وانا قلت زعما. هضري انت. سي ال commissaire. ضابط غير ضابط. السيد الضابط، هاد السيد هذا راه تكرفس عليا ودابا راه باغي ينكر. يا سيدي ما كنعرفش انا هاد السيدة هادي، انا غير هزيتها غير بالطوموبيل، بانت لي حامله والحال سخون، قلت نوصلها زعما نديو حسنه. حسنه؟ شهد سيد ال commissaire، حملني وتكرفس عليا وباغي يردها حسنه باش يدي عليها الاجر. اسيدي اللي عندها شي حجوج على هاد الشيء تجيبها. منين غنجيب ليه هاد الحجة؟ انا راه بنت الناس على باب الله، لقاني غنية ثقت فيه، دوخني وقضى الغرض. قال لي ما غتخصك حتى حاجة، قال لي ما غيخلي ما يدير ليا، يوكلني ويشربني، قال لي كاع غياخذني، وكذب عليا وانا ثقت به بحال شي هبيله. هاد السيدة هادي دابا سيدي واحد يضربها الله هادي، وانا كيفاش غناخذها حتى وانا مجوج؟ راك مسلم زعما، والشراره راه عطانا 4. عندك شي ولاد؟ لا سيدي. وانتيا؟ لا ما مجوجاش، كنت خدامه عند شي نصارى ومشاو بحالهم، دابا راني بوحدي مقطوعة من الشجرة، وهاد قليل الهمه تا هو باغي يسلت. سبحان الله العظيم، هاد السيدة شحال كتعرف تفسر وتخيط. سيدي انا واحد السيد لا خاصو راسو، انا واحد السيد دابا ما شاد تيقارو، من الخدمة للدار، من الدار للخدمة. ايوا فاش خدام؟ خدام في المصلحة الوطنية للوقايه من حوادث السير. يا ما عندكش مع التصدح ديال بنادم. اش هي العلاقة ديك مع هاد السيد هادي؟ سيدي ما بيني وبينها شيء. انا ما تسالوني غير ندير ال test ديال شي يقولوا ليه، شوفوا واش انا مول هذا المشكل ولا لا. دي هاد السيدة البيرو 42، انا خلط عليكم. سيري معايا. ويا سي احمد، حنا دابا رجال بيناتنا، جيني direct وقول اش واقع. والله العظيم يا سيدي ما كاين شي حاجة من داكشي اللي كتقول. ايوا طيح عليا الباطل هاد الصباح وصافي. قلت لك رانا واحد السيد معقول ومراتي راه ما ندوزهاش واخا ما تتولدش، هذاك الشيء كتبوا الله وحنا قابلين به. ما عندي ما نتسالك، 20 على 20 في الشفاوي بحال في القسم الاول. انا حاسس بك مصير في هاد l'affaire هادي، ولكن ما عندي ما ندير لك، المسطره قانونية خصها تاخذ طريقها. سي احمد، اللي ممكن ندير معاك هو نطلق سراحك، ولكن القضاء راه تابعك تابعك. شوف شي محامي وقاد ال dossier ديالك. الا هربتي راه غتجيبها في ضلوعك. تيبان ليا راجل مزيان وبالخصوص ما تتغوتش بزاف، ولكن هاد خيتنا هادي عضه فيك عضه القلب. ولكن القاضي غادي يجي مني، غادي يجي من الحق. انا خدمتي حدا هنايا والقاضي غيدير خدمته. الله يفكو حيلك. شوف اللي بغى ربي اللي غتكون، وراه سوبرمان ديال اليوم لقاوه ولاو ليا. هاو طلقتوه؟ ايوا علاش ديناه؟ خصنا نشدوك حتى انتيا، وكما شفتي على عينيك البلاصة ما لايقاش بنات ديورهم بحالك، وما فينا ما يزيد شي علي زوا اخر. باغي يدعيه؟ مالو يفلت؟ لا ما يفلتش. عيط عند نوري يدير لها محضر اخر. اجي بعدا، كنتي شحال هادي 5 شهور ولا ولدتي تحرك في كرشك، عاد تقلبي لك على راجل. واش وصلنا معاك لهاد الهضرة؟ لا بغيت نهضر مع راسي. لا حنا ديك الكره ديال les droits de l'homme، وحنا في عوض حقوق الانسان ودينا حقوق الراجل، وما يخرجوا لنا حقوق المراة من الجنب. ما خطا الا كانت المراة ما محسوباش مع بنادم. سيدي احمد ياك لاباس؟ والو باس. ماشي داكشي اللي باين على وجهك، ياك ما مقلقاك شي حاجة في الخدمة؟ تمارة الخدمة. سيدي احمد اجي تتعشى. انسه. ايوا على سلامتك، قول شنو كاين. وقعت لي اليوم واحد المصيبة ما فيها ما يتعاود. يلا يحضر السلامة. الله يسمعنا اخبار الخير. المهم لا تقلقيش، هادشي كتب الله وصافي. فين عمري تقلقت عليك في 13 عام د العشرة؟ الله يجيبنا في الصواب. هادشي كيخسر الخاطر. وطيرتيها مني خلعه. الا كتعزني عاود بلا مقدمات. اليوم لالا هزيت واحد المرة في الطوموبيل كانت كدير stop. صافي هادشي اللي كاين. ياك انت ديما تجري في الخير لكل شيء. بلاتي بلاتي باقي ما يتعاود. سباتها فيا، قلت لك انا مول الولد. سيد العشاء د الحوت. انت عارفاني انسه انا ما نديرش بحال هادشي، عارفاني ما نديرهاش. ومن بعد ضربت لي الحساب باش حطيتها قدام ال commissariat. جا البوليسي دخلنا عندنا inspecteur، دابا القضية غدوز في المحكمة. البقية راك عارفاها، انا بهوت وين كذوب، والله ما تقول غير داكشي بصح. انا اللي خلعني دابا هو ملي سيقوا لنا الجيران الخبار، تكرفيسنا ما يعاودها حد لحد. سيدي احمد ربي كبير، واخا كيبان لي هادشي اللي طرا ما كيدخلش للعقل. ربي ما يخيبناش ان شاء الله. هادشي اللي طرا لك اليوم غيرجع علينا بالخير. شحال هادي وحنا كنطلبوا الله على شي وليد وها هو جاب رجليه حتى لعندنا. ما هي مش كيفاش، ولكن ها هو جا. بركة من التفليه انيسة، بركة. هذا عين المعقول. السيدة حامله وما عندها لين ولا راجل حنين توسد عليه، اللي لقاتو في طريقها تلصقوا فيه. جات فيك انت ما فيها باس، ناخدو حنا الدري حيت هي ما غتقدش عليه، ومنها نديرو حسنه وحنا غيعمر علينا الدار. وتتخلي لك بعدا. بحال هاد البنات الا ما لقاوش شي حد يعطف عليهم راهم كيرميو ولادهم غير في الخلاوات ولا في باب الخيريات. على هادشي ما كتقراش في الجرائد. ماشي ما غيدخلش ليا راسي. ما دابا غتمشي عند البنت قبل ما القضية توصل للمحكمة وقول لها حنا قابلين، ومنها نديرو حسنه. بلاتي ما شميتي والو؟ فين كاين شي ريحه؟ لا ما شميت والو. هاد الدار نقية بزاف، خاصها الريحة ديال بيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، هنا فين كتسكن رحمه؟ اييه. شكون؟ اشكون؟ واحد راجل كيسول على رحمه. رحمه الله يخليك. وانت اللي بغيتيها؟ كانت وصاتني على شي خدمة ولقيت لها واحد البلاصة في الادارة. هو الادارة هي ما قارية ما سامعه، اش غدير في الادارة؟ واقيلا بغاوها لداكشي ديال ال ménage. ménage؟ وهي خدامه علاش غتبدل خدمتها؟ والله اعلم. لالا وشوف هي راه ما كايناش دابا، الا بغيت ترجع عندها في العشية رجع. اشريف اشريف طلب واحد الطليبه الله يرحم والديك. ما شوفش شي واحد خديمه لواحد الدريه عندنا نهار كله راه كاعينها في التلفازه. ان شاء الله. سمعتي الهضرة اللي دايرة دابا؟ شوف هاد ولاد الذين قال لك الا ما نجحش الحملة ديال التوعية. ماني ال service ينوضوا يقلبوا لهم لحلفه اخرى. تصور معايا اخويا واحد بحالي انا عنده فرق ديال الدراري اش غيدير؟ انا بعد لصقت في هاد الادارة لان مشاكل الطريق حمزة ما كتقاداش، ودابا زادينا لينا ب l'obligation de résultat فوق التماره اللي عندنا وبزاف. واسي احمد مالك اخويا مكنزز؟ طلق شوية، عاد دوي دوي، راني عارفك ما تقدرش تخجل الهضرة. يلا انا كنسمح لك، يلا يلا عاد واس. انا سيدي طرات لي اليوم واحد الحاجة غريبة والله ما عرفت منين نبداها بالله. سناء، علمي كاع les chefs de service على الاجتماع ديال غدا مع 10 الصباح. كلمي لي عافاك سي احمد. شكرا. باش غندوز هادشي اللي عاودتي لي السي احمد؟ ولاش غادي نكذب عليك؟ هادشي اللي وقع عاودتو لك من الاول حتى الاخر. ومع من السي احمد؟ وعلى كل حال اسلوب ما بيش باش تربي الدري وتحيد عليك الشبهات. ها شحال معكست نتايا، الحاجة السهلة تتعقدها. ودابا وليتي كتبان ليا بنادم، وكنت كنشوفك اخي بحال شي حوته غارقة. هادشي اللي طرا راه كيفيق، والدنيا كلها كسيد وتساطيح، وانت دريويش ما تصلحش لهادشي. ديما حاد الراس كتشوف في الارض. على هاد القبال كتعرف بنادم غير من الصباط. ها التواضع اخي راه كي يعنز. كتيبة واخا تكون سمك من قبيلة هو تيصوني. تكلم السي سامي. السي احمد بغاك المدير. ملقانا عند القاضي ماشي هنايا. جيت باش نتكلم معك في واحد الغرض ولكن حيدوا من هنا. انا راه ما كندخلش البراني عندي للدار. عارف هذاك الشيء علاش كنت كنحيدوا من هنا باش نتكلموا على راحتنا. سير تسناني في راس الدرب انا جاي. المهم راني قررت باش نعترف بالولد. مراتك في راسها وموافقه. هكا هكا. انت مالك كتدوخ عليا ولا على راسك؟ لا هادشي انا جاني في شي شكل. خليني مازال نفكر. ايوا فكري مع راسك، هاي ما تعطليش فينا ما يوصل قدام القاضي. وشكون اللي قال لي راك ما غتضحكش عليا مرة اخرى؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. رجعنا للباطل عاوتاني. الا ما تيقتينيش يلا معايا عند المدام. راكم حديده وحده. الله يسامحك. علاش راجل بحالي غادي يدخل هذه المغامرة هذه كون ما كانش مخمم مزيان؟ علاش؟ خليني نفكر ونتشاور مع راسي. وتشاوري مع راسك. المهم غدا ان شاء الله انا غادي ندوز موراك بحال هذا الوقت هنا. بنادم اللي كيفكر هكا يدير ما فيه ثقة. نعم. 18 سي الف كاين. واخا يلا عندنا inspection، يلا نوض. تمام موالين هاد ال service عباد الله، وفين ما خرجت شي حاجة يجربوها فينا. هاد الطابلو ودابا l'inspection بزاف. او وجع تماره صافي. زيد السي احمد، الوليه عندي ما بقات صالحه لوالو، واخا 5 الدراري جابوها الارض غير نوار وطفول بحالك عندي. وفين هاد l'inspection بالسلامة؟ سوريان. شي sabotage هذا ولا؟ سيد كلهم sabotage، واحد تيسابوتي حياته حياة عباد الله. بحال هاد خيتي اللي باغا تسابوتي لك حياتك. احمد الله راه كاع ما حاج شحال الدنيا ضحكه لك بعدا. والله الا صار عندك اخي كي قاعد الحجر، والمدام عندك الله يخليها لك ما عندنا ما نقولوا فيها، ولكنها زريعه ما عاطياش. انت دابا دبرتي على دنيا كل عنب. جاب كمونه هذاك الشيء ديال الله. بقيتي تسلكك وانا مسكينه المدام عندي عيات بالحمل بزاف اخي. وتصور غير باش تزير صدفة كتقهر تا اخويا اللي طالعه لك، وحده هازه لك الدري والاخرى à l'aise. و plan بحال هذا ما يطيحش عليه الجنة، هادي ما طاحش على البال. ورينا غير شوية د العلم في ال sabotage الله يهديك. بنادم اللي عنده 5 ديال الدراري راه يحلم يسوق غير بحال هاد ال carcasse وما يبقاش بلاش. خفتينا نفوز كل ضربه طايره في l'expertise ديال ال sabotage. ها بس احمد وريناها قدوك الله يهديك. سيدي احمد، قالت لك باغا تشاور مع راسها. اشنو؟ تخمم ديها وتجيبها في راسها. لا ما قصراتش مسكينه. اش خاصك العريان خاتم امولاي. انا كنت عارفه ما صافياش من الاول. يدير ربي خير، غير كون هاني. دابا تجي تطلب وترغب. ايوا. ولا لصقات لينا على المحكمة؟ عمر قلبك بالله، دابا تدورها في دماغها وتجي. اكي داير السي احمد، اكي حاسس بالابوه، مسخنه لك العظام. ها واش انت اذاعة ولا شنو؟ الناس كلها ساقت الاخبار، ولكن انا حمق تنعاود لك. وتنت السي احمد، هادشي راه كاع ما كيتخبى، والناس غتعرفها تعرف، واخا تغبر تحت الارض على الاقل دابا حتى واحد ما غيتفاجئ. انا انت اللي كتخوت عليا، انا راه حيدت عليك المصاريف ديال البراحه و les invitations، واش باغي مازال؟ يعرفوها من عندي ماشي من عندك. علمناش مشيتي عاودتي ليهم وغتكون زدتي فيه كاع. Toute vérité n'est pas bonne à dire. والله الا من زمان وانا باغي نقول لك هاد الجملة. خلي بنادم تيطلع ويهبط فيا بحال الا مسكون. وغير كيجيب لك الله السي احمد، ما كانوش كيتسناو من السي احمد هاد القلبه، ودريوش وداخل سوق راسك. ادو اختي عباد الله، ما بقاش داكشي اللي ما كينوضش الدجاجة على بيضة. مالي اشنو داير؟ اشنو؟ بلاتي بلاتي، انا نلقى لك شي métaphore باش نفسر ليك. دوده ولات فراشه، فرا طيحت جبل، بمعنى اخر ثورة، un putsch militaire في ريوس عباد الله. والله الا ما ساهلش انت بالله، من الحبة تدير قبه. داير ليا حفلة وانا غير واحد فخ ما عرفت نخرج منه. الله يا ودي، قول لي مازال الفكرين ما خرج من ال carcasse ولا يطير. وكون عاودتي ليهم انت بطريقتك، الناس اش غيقولوا؟ هذا كيتفلى وداكشي اللي خايف منه طيح فيه. اما دابا الحكاية ولا فيها التشويق، المتعة والمغامره. ما تتقاداش. علاش ما كتجاوبش؟ شنو؟ علاش ما كتجاوبش على التليفون؟ بحالك انت ملي كطفي ال portable اثناء العمل، الضمير المهني. حنا كنخدموا مصالح الناس والاغراض الشخصية من بعد ال service. حنا عندنا مسؤولية قدام الامة، حنا خصنا نقتلوا راسنا في الخدمة، حنا خصنا نديروا، حنا خصنا نفعلوا، bla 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 bla. والله تحفظ لك الدروس ديالك بالله. انا راه غندير معاك داكشي اللي بغيتي وغنحيد الدعوة، ولكن راك غتمشي معايا عند ال commissaire باش يشهد عليك. باش ما ديرهاش بيا عاوتاني. لاش ال commissaire؟ لاش؟ حنا دابا عطيناك كلمة ديال الرجال. انا ما كنعرف لا كلام الرجال لا كلام العيالات، انا خصني الصح فاش نشد. تجي تصيدني. صافي صافي صافي، غدا نتلاقاو في الكوميساريه. راه 100 تخميمه وتخميمه. صافي توالمتو. جاي يقرب ولدو قدامك اسيدي. رجالة اخر الزمان تعرف واحد يغنيك على الاخرين. هي غتنزل على الشكاية. تيقولوا بكري دوز على الواد الهرهوري وما دوز على الواد السكوتي، وانت يا راكي فران وقد بحومه. بغيتك تشهد عليه، ها هو قدامك باش ما يعاودش يتملص. هذاك شغلكم وانتم قادين به، وانت تقول يا سيدي ما الانسان ما يدير. عندكم الزهر الشركة معطلة. تيقول المثل عيش نهار سمع اخبار. سي بيرما رجعت المدونة اخرى فالسي حمد. دي هاد السيدة عند نوري ديرها بحضر اخر. وانا ليز انت مع راسك، واش الدري ولدك ولا لا؟ بدي خلاه على الله وصافي. والله ما ولدي. وماك على هاد ليا؟ مدام عندها ولاد. دابا المدام ما كتولدش، وهادي سنين ديال الزواج وما سهلش الله. ملي وقع هادشي بدات كنتكلوا على الله وربي ما يخيبش. هادشي اللي كاين. المدام ودابا هي الله يحسن عوانها، كتعرف العيالات اللي ما تيولدوش. وزيدون قالت لك دابا هذاك الولد غيكبر مع هذيك الطايشه، علم الله دير في راسها وعلم الله دير فيه، ما عندهم مستقبل، وهادشي ما يبغيش الله. وهو قول بحال الا غنربيوه وصافي. فايت لك درتي شوية ديال السياسة؟ لا. او درتي شوية التمثيل صغرك؟ لا. الاخ متدين شوية ياك؟ نصير الله يعاونك. عارف الحكمة ديال 4 الصباع، الحق والباطل، هذا هو الفرق. اللي سمعته ودنيا راه باطل وشافته عيني راه حق، وانا سمعتك انت وشفت مرا حامله، فهمتي؟ اجي المدام هذا اختها ولا انا ما عندي زهر؟ الأولى في الغرام. اش جاي ديري انت هنا؟ وما جايش على قبلي، انزل بعد انزل. وراه جاي على قبل ولدك. ما تعاوديش تجي هنا، ما تخلق لي المشاكل مع الخدمة. وخويا مني ما بغيتنيش نجيك هنايا، ما كنتيش تخليني منشورة في الكوميساريه بوحدي وانا كنت باقا باغا نهضر معاك. الهضرة سالات، اش بغيتي نديرو؟ لا عطا الله هو هذا. وعلى دخل الحمام بحال خروجو، الدري راه خصو المصاريف، ولا تسحابني نهزو لكم فابور، خصو الماكلة، وانا ما في لي نوض ونطيح على ودو. شنو كتفلى عليا؟ هادي ما تخلص ليا حتى الطاكسي. بغيت 3 المليون. واش انت ضربك الله ولا شنو؟ فين غنجيب لك انا 3 المليون منين؟ وزعما حتى هو الراجل، ها؟ ولا باغيني نمشي للكوميساريه ونوليو دراري قدام الناس؟ صافي صافي صافي، سيري حيدي من حيدي من، سيري قابلي شغالك وقابلي ولدك، يلا. الثانية في الخصام. ياك لاباس عاوتاني؟ ياك ما رجعت في كلامها؟ هي كون رجعت في كلامها والله اعلم. عاوتاني كل فرحه ديالي وصلت للتلفزيون. وشنو اللي مطيرها ليك؟ الفلوس ديما خاص شي واحد يخلص. السيدة باغا تخلص. ومالها؟ خلصها، مكرفسه معانا مسكينه، هزه لينا ولدنا. خلصها اسيدي حسن ما تمشي دير شي زبله ما قادين عليها. اللهم ان هذا منكر. انسان علي الشيطان، هادي راه كتبيع وتشري فينا. هادي شكون اللي قال لنا دابا هادي عصابة دايرها هي وهذاك مول دعوتها وباركين تيبيعوا ويضحكوا ويشروا في عباد الله بحال الدراويش بحالنا. ها حضر الايمان، فكر فيها غير بالعقل. علاش وحده بحالها متقله بدري غادي تفكر تهرب وتاخذ الفلوس؟ انا في بلاصتها ما نديرهاش. فين انت دابا كتسحاب لك هذوك العيالات تيديروا فيهم الناس الثقة؟ انت الله يعطينا بركتك. شحال وليتي قاصح، عمرني ما سمعتك تتهضر بحال هكذا على الناس. وفلوسنا راه سنين حنا كنجمعوا فيهم، تجي دابا بنت اليوم وديهم هكاك. اش غنديروا حنا بهم هاد الفلوس؟ ها حنا عايشين الحمد لله، ما خصنا حتى خير، الكريدي مخلص، ما كاين ما احسن من الدري فاش نخسروا دوك الفلوس. الوقت والزمان انسه، الوقت والزمان. سيدي احمد، البنت عطيناها الكلمة وما عندنا رجوع فيها، ما يبغيها لا ربي ولا عبدو. وزيدون انت ما تاع محاكم وسير واجي وسط ديك التكرفيصه. سترا مزيانه. مدام شرفتنا. شكون؟ مدام الدجاجة القراقه اللي عطاك الفليس فابور واخا ما تمحنديش عليه، وتمارا مازال جاية من بعد. سولني انا. رحمه، الحاجة الوحيدة اللي خدامه مزيان في هذه الادارة هي المصلحة ديال التبركيك. وبعدا راسية كتجي ديما تعاود، ما عزتش نخبيو شي حاجة. ما عرفت شكون اللي قال افكار عندها جناوح والوقائع عندنا كطير. اخي وملي ما بقى ما يتخبى نقول لك الجديد. اولي ضربتي الكاغيط تقريبا، اعترفت بالولد. اي طفرتيها ودي السي احمد، غتفرقع بالسعادة. شوف غتعمر المكان على 3، غتفيق مع 5 غيداتو زوج ديال الفليليس، والمراة ما غيبقى لك فيها غير السمية. هذيك مشيئة الله، ما عند الواحد ما يدير. فعلا اختاريتو السمية ولا مازال؟ انا اللي ندمت ما اختاريتش سميات لولادي من ديال المسلسلات، والله لا هادي مشات فالته. ودي فينا وفين هذاك التخربيق. شوف اي مشكل عنده الحل، ديما الخلعة مع الولد الاول، ولكن ما تخافش خوك هنا ancien combattant و5 ديال الدراري داروا ليا carrière professionnelle. باش نعس عليك بالقطن، الريحة دوش بانيفك، كرسي كيتزعزع ملي تعطيك المدام التربية تشدها، وإلا حصلتي خوك في الدمه احسن من البومبيه. دابا ماشي الدري اللي خالعني، راه مو اللي مهوساني. وتا انت السي احمد واخر معاه شنو؟ الزواج. ايوا خودها. شحال قديم انت، خودها وباغا تخلص. لوح لها جفانك وتهنى، لا مالك مخصوص. والله يهديك السي احمد، كاين اللي غير ذاوي في الخوا وصافي. راه اليوم تعطيها 2 فرنك غدا تطمع لك في 12. عندك الحق، يا عاد تاخذ الفلوس ودير منا دازو، تلقاها شي حرامية هادي. كاينه. ما تقولش حرامية على امة ولدي. ودي الله تهنينا كاع، تكون بنت الناس. وداك الشيء اللي بغينا يا ربي امين، هذاك الشيء اللي بغينا لك اودي السي احمد. ما باقاش تجي لهنا. انت تشد في كلمتك، سيمانه دازت وما طليتيش عليا. قلنا لك عطينا شي شوية ديال الوقت، انا داك الشيء عندنا على قد الحال، وزيدون انا راه عندي غير اردوس. انا بدات كتبان ليا في الكوميساريه. سيدي ديما ولا كنحلم تكون عندي شي اردوز فيها chaîne stéréo ونكون فيها بوحدي. تزيد و démarrer ولا باغيني نهبط ندفع معاك؟ على خرشاشه حتى الراديو ما خدامش. هاد خيتي ما غتهنى تتركد لي اليد مع الرجل. انا جاي. شدي وتفرقي معايا. انا راه ماشي شفاره، وهاد الفلوس راهم غير لولدك، بلا ما تركب لي على خيلك ودير لي فيها القيد الايادي. ودابا اش درنا؟ صافي غير يوصل الوقت راه نجيب لكم ولدكم. من ولدي لولدكم، هذا هو التصعيد الدبلوماسي. باركم سعود السي احمد. ما بغيتي تكسوه من هذوك اللي وريتك قبيلة؟ وليتي بغيتي تلصقي فيا عاوتاني على قلة ال clients والحوايج ماشي تا la mode. عرفتي انتي بعدا كاع ما كتعرفي تلبسي، عرفتي الحوايج ديالي classe وكاع ما كيديموداو، غير الحماله اللي خرجت لي على la taille. ننصحك ونصيحة لوجه الله، ملي تبغي تزوجي الراجل سبقي ليه بانك ما كتحمليش، sinon ما كيلقى ما يغزز فيك وتمشي تفرطط في جواي اخرى. ها هو خسر عاوتاني. زويون ياك. سبحان الله العظيم، واحد يولد واحد يكسي. جيتي بكري ياك ما كاين باس؟ لا غير ساليت شي شغل وحسيت بشوية ديال الدوخه. ويت ويت ويت، شوف دوخه احمد ولا قعد شكون حاس بيك؟ خاصنا نوجدو البويت للدري، نديرو وحده بيت النعاس، وخاصنا نعاودو له الصباغ. ماشي بكري شوية على هاد الشيء؟ لا يلا تحيد ريحه الصباغه. المهم هذيك راه عطيتها الفلوس. ربي. ربي كبير، ما تخافش كاع ما غنضيعو فيهم. دابا عاد غنرتاح عليها وعلى وليدنا. شتا الدري بدا يزاحمني، استغفر الله العظيم. الله يهدي علينا وخلاص. كتقرا كتوبة ديال النصارى، داكشي راه ما عندنا ما نديرو به. الدري الا ضراتو كرشو حلك باش يحوز الزعتر، وبعد على هادشي الاسلحة الكيماوية. اذا كانوا ولادهم تيموتوا قل من ولادنا كاين سبب، وهذا السبب كاين هنا. الموت بيد الله، هو اللي كيعطي هو اللي كيدي. الهضرة ديالي وليتي كتردها ليا، راه حتى العناية بالوليدات عباده. هذا باين ليا غير يقول لك حياتك هذا. شوف انا عباد الله غير 5 ديال الدراري ردوني جرتي لها انت. دا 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 صافي دابا عاد فهمت. دابا انت كدمر باش عباد الله ما تموتش في الكسيد، ومع انت ما كتولدش هادوك اللي فلتو كيوليو بحال ولادك. 1-0 1-0. اش كاين؟ اش كباليستك؟ جراو عليا وانا جيت نسكن معاكم. واش كتفكري ولا كديريها بالعاني؟ ما يمكنش تسكني معانا. وانا فين نمشي؟ نبات في الزنقة؟ ولدك ما بقى عندك فيه غرض، لهلا يقلب فين يبات ياك. شوفي شوفي، تقي الله يا هاد المراة. شوفي شحال درنا معاك ديال الخاطر. دابا هاد المراة هادي اشنو دارت؟ هادي جاية تحرر عليها عيشتها. اش نقولوا لهاد السيدة هادي دابا؟ ما في خبارهاش. نديرو في خبارها. هو مالك؟ سير قول لها راه ما عندي فين نبات وولدكم في خطر، ومن الاحسن نسكن معاكم. ولا باغي الدري يخرج لكم هو؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دابا هاد ال plan حتى لاين؟ حتى يتزاد الولد، حتى يتزاد ولدنا. دابا تبتي واش ولدنا ولا ولدك؟ بلا ما تبقى تندخ في الهضرة وسير وصل للمراة الكلام. انت اش غيجيك مليح؟ نعطيك فلوس ديال لوطيل، الله يعاوننا ويعاونك. تماني انا جاية من الطاليان كدوخ عليا، انا راني حامله وخاصني اللي يقابلني. ولا ما قديتيش تمشي تقول لها هاد الهضرة هادي خليني مني ليه. لا صافي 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 صافي، انا غنقولها ليها. مالك خوات وسط المشاكل بحال هكا مالك؟ ولكن الا ما بغاتش ما عندي ما ندير لك. ردي البال. سير اسير. ها هي جات تسكن معاك، هاي مسطيه مسطيه ودرنا فيها راسنا. تهدنا سيدي احمد، كلشي ليه حل. راها لتحت كتسنى بباليزتها لالا تهدن. ايوا مرحبا بها. واش انت حماقيتي ولا مالك؟ واش بغيتو تخرجوا عليا؟ قلت لك هاد الهبيله راه غادا تمرمدنا، قلتها لك. وسع خاطرك سيدي احمد وصلي على النبي. هذه هي الفرصة باش نعرفوا البنت مزيان ونتقربوا منها، نعرفوا مع من كانت وكيفاش حتى ولات في هذه الحالة. وانا مالي السيدة ليلى والجيران والناس. دابا انيسة غير قال لك راسك دخلها صافي سهلة. ما عندنا غرض في الناس، الجيران غيحسبوها وحده من الفاميله، سوقهم هذاك حنا مالنا. على حسابك. على حسابي. سير عيط عليها. يلا نوضي، يلا وديري في بالك واحد القضية نتفاهموا عليها من دابا. شناهي؟ بغيتي هو هذاك، ما بغيتيش الله يعاوننا ويعاونك. وقول انا كنسمع. حنا قابلين، ولكن تكلفي بالدار. لهلا يحييك، هزالك ولدك وبغيت تردني خدامه. يا هاد المخلوقه راه على قبل الجيران، راه الخدامات مالهم، كاين اللي بحال رحمه الله حطها على الجرح يبرى. ما يلا يلا. غير هو الله يرضي عليك يا بنتي، الا ما تبتي في الدار ولا انا راه نعرف نمشي للكوميساريه ونبلغ بالنصب والاحتيال. اي دغيا تعلمتي الدروس. مراتي انيسة. حتى انا مازال انيسة، كاع هاد السنين ديال جوج ومازال انيسة. مرحبا بك في دارك، هذاك البويت وجدناه للوليد، جلسي فيه براحتك. نيت راه اليامات الاولى خصني نكون انا وياه في بيت واحد. هالكلام ملي كاينه البداية هي كاين الوسط وغتكون النهاية. وإلا خصاتك شي حاجة عيطي عليا. شادي واش غتتعشش معانا ولا شنو؟ سيدي احمد ماشي وقت هاد الهضرة دابا، عندنا الوقت فاش نهضروا في هادشي. ما خاصك والو رحمه. لا انت راك غتصري علينا، هذه راه تعطيها صبع ديالك الكتف. الله يهديك سيدي احمد، تهدن هاد التصرفات ماشي ديالك، مالك على هاد الحالة؟ عهدي بك حوايجك تعطيهم باش تعاون الناس، وهاد بنت الناس حامله تعامل معاها غير بالحسنى. دير بحال الا انا اللي حامله. صافي حتى انت طرقتي بابك على وجهي. شتي هادي راه ملي كنا في الطريق بدات كتقول ولدي ما ولدي، هادي راه غادا تدور علينا، عاودني منك. تيزيد ونسميوه سعيد. عجباتك الكوزينة؟ ايوا غير تنوضي بالسلامة ونديروا الشهيوات الوليد ان شاء الله. انا خصني نعرف هاد خيتي اش باغا دير من بعد الولادة باش نصفي معاها الهضرة من دابا. حتى الساعة مازال ما فهمتش علاش انت مشطون بحال هكذا. ما حدها هي هنا وانا ما مرتاحش، هادي راه هي الوسواس. يا لا لا الله يهديك، هادي راه غادا تفسد علينا 13 عام ديال العشرة. وتسنى غير حتى الصباح ويحن الله. الصباح الصباح الصباح، انا راه خصني نطرق هاد المسمار دابا ولا ما يجينيش النعاس. وصلي على النبي، نمشيو نتكلموا معاها بلاتي. لا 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 خليك انت في التقار، واه خليني مني ليها. الا كنتي منيرفي غير خليني نمشي نتكلم معاها. انا ما منيرفيش، راه حتى هي غير وليه. قلت لك بقاي في التقار، بقاي في التقار، خليني مني ليها. ترخف ترخف بعدا شوية، ترخف. رحمه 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 رحمه، بحال الا غنخون مراتي. رحمه سيري تستري شوية. الحال بارد وما مزيانش الحباله. بغينا نتكلموا معاك. بغينا نتكلموا معاك في واحد القضية مهمة. دابا ملي غتولدي اش غديري؟ والو، وغنبقى هنايا. واش انت كتحلمي ولا شنو؟ زعما لا بنت الماكينة كتبزي الدراري غير سالي ولوح. ايه متفق معاك، ولكن ماشي هذا هو الاتفاق. حنا كنا تفاهمنا باش ما تكلمنا على والو، كنا مفاهمين. ايه ورا ما تفاهمنا على والو. ايه ولكن هادشي ما تفاهمناش عليه. ايه ما تفاهمنا على والو، حيت انا باغا ندوي معاكم. فاش؟ سبحان الله، ورا بين العمى غتاخذني بالشرع. واش تيضربك الله ولا شنو؟ ها هي مراتي، ها هي، اش غندير بشي حاجة اخرى؟ اها، واش غتقول لهم ملي غتمشي لل clinique؟ ها ملي غتمشي تسجلوا في الحالة المدنية؟ واش عندك الوجه باش تقول لهم راه ما عنده بات؟ وانا كاع اش غيقولوا عليا انا؟ وهذا الشيء علاش ما فكرتيش فيه ملي كنتي ما عارفاش من استغفر الله العظيم. كاع الناس كتغلط. انا الاول. ها دابا كتعترفي بانه انا ماشي بات ولدي. ومالك راكم مستافدين انت ومراتك. انيسة غتشعل معها دابا. واش لالا حنا طلبنا منك شي حاجة؟ ياك انت اللي تسلطتي علينا، وين المشكلة هادي؟ ها هي غتجفف بها الارض انيسة. ايوا ليها. وصلوا على النبي، كلشي عنده حل بالتي هي احسن. انا داكشي اللي باغا، حيت راه ما كاينش مليون حل اخر. يا اما ياخذني ولا غنمشي للمحكمة، وعطا الله من يشهد ليا. ايوا نوضي نوضي نعسي دابا، خاصك بزاف ديال الراحة. وغدا ان شاء الله يبان لينا اشنو نديرو. بزاف بزاف هادشي، تهددنا هادي وبقى لي غير تصوتنا. محكمة ولا مشي للمحكمة، جهنم اللي ما تجي منها. سيدي احمد ملي كتقلق كتولي غير كتخرف. علاش لي ما نفكروش في ديك الاقتراح ديالها؟ شوفي انا راه ما ناخدهاش ولو تنطبق السما مع الارض. اش غنديرو؟ الدري ما غناخدوش الا ما كانش عندنا فيه الحق قانونيا. داكشي علاش خاصك تكون مطور عليها وتاخدها. دابا انت واش عامياك الثقة فيا؟ ها ولا غير حسب المشكل ديال الولاد مني انسه؟ قولي لي. سيدي احمد انت عما في عويناتي وما يطرى لك والو. هادشي راه غير سحابه ودايزه وترجع ناشط كيف من قبل. راه جراتو ليا هذيك، جراتو لينا كاملين. بديتي خيرك كملو. المؤمن مصاب وهادشي عندنا فيه لاجر، خاصنا غير نصبرو. الشرع عطاك ربعه، الا ما كانش النصيب تفارق معاها بالحسنى. والله وليت كنتشائم من هاد النمرة ديال الربعه، 4000 ميت ديال الكسيد في الخدمة. لا حول ولا قوة الا بالله. شوفي شتي هادي، هاد الجنيه هادي راه خصك تحضي معاها، راه علم الله اش تخرج عاوتاني من بعد الزواج. النعاس رحمه وعفو، حتى الغدا ويحلال حلال. السي احمد اش هاد الخبر راه جا عليك؟ قالوا لي تزوجتي ما تزوجتي، ما فهمت والو. الناس دابا راه كل واحد تيلغي بالغا وصافي. الا بغيتيش تعاود بخاطرك. وعلى كل حال مبارك مسعود. انت كتعرفني انا من زمان هادي، انا واحد السيد اللي ما فيهش الملاغه، هادشي راه غير كتب الله وصافي. الا احتاجيتيني في شي حاجة انا معك. السي احمد انت راجل مزيان وما عمرنا سمعنا عليك شي حاجة خايبة. واش كاين شي ما نقضيو؟ انا راه سمعت الهضرة، ولكن دابا القضية وما فيها انا والمدام ما تنولدوش. ودابا ملي نزل علينا الله واحد الوليد من السماء راه الناس دايرين فيها يدين ورجلين. ريبورتاج الصديق بن زينة وعبد العلي مكاوي. J'ai une aventure avec lui. كالعديد من المشاريع الهندسية. وهذا الشيء اللي عطى الله. لا اله الا الله. والله ما عرفت اش نقول لك، نهنيك ولا نواسيك. المهم انا عيطت لك على حاجة اخرى. السي بولان غادي يخرج تقاعد وانا رشحتك في بلاصتو. بغيت نسولك واش موجود ال poste ولا لا، حيت فيه مسؤولية شوية. والله يجازيك بخير، انما دابا انا كندوز شوية من ظروف صعيبة والناس كتكلم فيا. سي احمد، انت من الناس اللي كنعزوهم، وانا رشحتك على الخدمة ديالك، والتعيين راه غادي يجيب موافقة ديال الوزير. داكشي علاش خصني نقدم ليه شي واحد اللي يكون في المستوى وما كاين ما احسن منك. ولا ليه حشمنا. انيسة. باقا ما جاتش انيسة. زغرتي الخبار تسهل. كاع اخباراتك زوينة، انا عرفتك وانا كنشوف غير الخير. الا سهل الله غادي نترقى، غادي نولي رئيس قسم. قلت لك ربي كبير، الدراري كيجيو برزقهم، عمر الخبار الزوينة ما كتجيب وحده. وزعما رحمه حتى هي اخبار زينة. اش دار لك الا تعشينا اليوم برا؟ إيه، فين كان الايام؟ عقلتي اخر مرة تعشينا برا من بعد ما مشينا للسينما؟ الفيلم كان Love Story مع علي ماغرو وستيف ماكوين. لا مدام، هذاك راه guet-apens الحصله. غنديو معنا رحمه. لاش مشيو الراس في الراس. ما جاتش سيدي احمد، راها رجعت وحده من الفاميله، خليها تخرج تفوج شوية على قلبها، راها نهار وما طال وهي محبوسة هنا. رحمه، رحمه، غادي نخرجوا نتعشاو على برا. وانا؟ وحتى انت يا البهله، راكي رجعتي وحده من الفاميله. ايه وانا نمشي معاكم بالجلابه. اجي معايا نشوف لك شي حاجة تلبسيها. اسمح لنا اسيدي احمد، سوق النساء هذا. اهلا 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 سي احمد، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير، صحة لاباس؟ الله يبارك فيك. الله يطول عمرك، بارك الله فيك. سي حميدو كيرا مدير ديالنا، انيسة مراتي. Enchanté. رحمه، رحمه صحة، بارك الله فيك. يلا يلا. مبروك السي احمد. الولد لكن مازال ما شرف. اودي شكون اللي مسوق لشي بز، الله يهديك. ترقيه باقي ما كاين والو. وحنا مالنا نفرحوا لك التماره. مبروك على العروسة. واش انت الخدمة ديالك هي المقابلة ديالي؟ ما عندك ما يدار، راه خصك تبدل هاد القاعدة هادي. راك انت اللي مرون السي احمد، باغي تستر داكشي اللي كيديروه الناس بالشطيح والرديح، واخا حلال عليك. الله يهديك زدتي فيه. انا راه شرفت على هذاك الشيء اللي في راسك. السن راه ما لعبتها دور، راه مازال فيك ما تزيد جوج. وتبارك الله على فورميه هذيك. انا واحد الخال قال راسو يتمتع على 76 عام وتزادوا عنده الدراري، والله ما عرفت كي داير ليهم. هذاك خالك ما تسناش 42 عام عاد تزاد عنده الولد الاول. وزيدون كاين اللي الله كيعطيه الصحة ديال الوجه. اجي كي درتي حتى اقتنعتي بعدا؟ وي مصيبة هادي، راه ما كاين لا اقتناع لا والو، هادي راه عام وجا وتقدمت فيها. الدنيا ملي كتضحك لك بخطره. وسيدي مبروك مسعود على المراة وولدها وحتى الترقية. واش دار لك في الكرافطه؟ اش كيدير هاد السيد هنا؟ الصباغ ويا قلتو غنبدلو اللون ديال البيت الولد. لا انا اللي نقول جيب الصباغ ولا لا، شغلي هذاك، الدار داري. شغل شغلي حتى انا والدار داري حتى انا، وعندي الحق نختار اللون اللي بغيت. صافي، راه قلت للصباغ اش يدير، بغيت اللون الدخلاني ديال جلفه البنان. البنان؟ واش انت ما قدكش هاد بنادم اللي زالق وجاي على قفاه وتزيدينا البنان؟ لا لا، ما عندكش الحق ديري اللي بغيتي في هاد الدار بلا ما تشاورينا، وزيدون انيسة هي اللي غتختار اللون. انا ما شغليش في انيسه، تسناها انت الا بغيتي، انا غنقابل المعلم. جبتو المعلم يصبغ؟ مزيان، تبارك الله عليكم، شحال وانا عاكزه عليه. هي اللي جابته ماشي حنا. وما كاين باس سيدي احمد، ثلاثة د الريوس كيخمموا احسن من واحد، ولا لا ارحمه؟ آه، هو اللي كيسحب راسو كيفهم في الدار. وهو في هذيك القاعده، راجل خاصو يبان علينا، ولكن تا مزيانه ارحمه باش كلشي يبقى على خاطرو. صافي صافي، بلا تفلسيف، يلا نقولوا للصباغ شنو خصو يدير. شيف، اودي راه ما في يديش، راه انت هو المعلم ديال ال sabotage. شوف، غتدخل عنده، سطر ليه واحد البنانه على فمك وتنع على جوج واحد. نعم سيدي، واخا سيدي، وغتجيبو chaos technique وهاد جا راها ساهله، الله يهديك. À propos des nouvelles mesures. Oui, ça s'annonce bien. Ne pas dépasser 4000. Oui. Au revoir. سي احمد، غير وجد الزردة، الوزير راسينا على التعيين ديالك، غتبدا ان شاء الله في الشهر الجاي. دوز لمصلحة الموظفين باش تشوف معاهم. Oui. المدام شي حاجة مزروبه. آه، ناخذها في المكتب عندي. نتكلم بخاطرك. الو، ها واخا واخا، نتلاقاو في ال clinique، واخا. ياك لاباس السي احمد؟ لا لا، غير المدام غتولد المدام. يا سيدي مبروك، ونهار كبير هذا. الله يبارك فيك. شوف، سير وصل على المدام، خذ شي يومين قاد فيها شغلك. شكرا شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، واحد السيدة عاد ولدات. دخلت الاسم؟ انيسة رحمه. رحمة الشاوي؟ نعم. 202، الطبقة الثانية. بارك الله فيك. الحمد لله. كل شيء داز في امان الله، الحمد لله، رحمه راها بخير الولد؟ لاباس عليه الحمد لله، شوية وغيجيبوه يرضع. شافوا الطبيب؟ اه، وقال ما كاين علاش نخافو، الحمد لله كل شيء مزيان. إلى هذا النمل الكرتوني باستعمال الضوء خليته ينعس. والمواد الصامدة المقاومة. امتى غتجيب الحواله؟ بنى مدنا متدلية. الحواله؟ الحولي؟ لا، انا بغيت جوج. وهذه ما وصى عليها لا ربي ولا عبدو، من نهار عقلنا وحولي واحد. ولدي انا خاصو سبوع مطرطق، ماشي بحال الناس. علاش انت اي حاجة خصك ديري عليها المشاكل؟ علاش؟ لحقاش عمر حتى شي حاجة ما جاتني بالساهل، وعمر حتى شي واحد ما دق بابي وقال لي هاك يا رحمه. سيدي احمد، جيب جوج حواله وصلي على النبي. حسب واحد الوليد وواحد للترقيه. اهلا اهلا، تفضل تفضل. نهار كبير هذا، تفضل. هاي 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 هاي، وليتي مصحاب الفوق السي احمد، ها؟ ما بقيتش راهي تهبط عندنا، وتا السلام مكبره فينا، ولا ما بقاش التواضع كيعنز؟ لا لا ابدا، الله يا ودي، غير وكان الخدمة راك عارف كاين شي ما نقضيو. ما بقاش ال portable كيطفى اثناء العمل. سي احمد الله يجازيك بخير، جيت عندك بغيت تشوف لي شي stage لولدي، مع دابا تبارك الله وليتي معروف وعندك المعارف. ما كاين باس، قول لي جيب لي غير واحد ال CV وواحد الطلب ويكون خير ان شاء الله. هادي تسالها ليا. ايوا اش كيعاود الوليد؟ وكيدير مع المراة الاولى والثانية، يا كلشي في امان الله. ورحمة هي نيت، والله الا رحمه، والله ما كرهتش رحمه من رحمه تسلط عليا بعداك انايا. او الطابلو عندك وصل 4000 وانا باقي تحت غير 3000، ياك ما صابوتيتيه ولا ما حد كيتزادوا الكسيده وما كيزيدوك في الخلصة. هذاك الطابلو اللي عندكم تيقيد كسيده بكسيده، هذا تيقيد توقعات اللي ما خصناش نتجاوزوها باش نشوفوا واش الحملات عطات نتيجة، واللي حد الساعة راكم غاديين مزيان. بغيت الطوموبيل ويكون عندها ال guidon في اليمين. ولاش يا مدام؟ ديت ولدك للطبيب نص ساعة باش نلقى طاكسي. وشنو فيها؟ طاكسي كاين اللي ما عمرو لقاه. ما بقاش فيك ولدك مسكين يبقى منشور في الزناقي، الحرارة والشمس والكسيد وزيد عليه صداع الطوموبيلات. ولدي ما هوش ولد القيد، ولدي ولد الشعب. ولدك راه ولد الشاوي ماشي ولد الشعب. شتي مراتي 9 سنين ديال الزواج، 11 عام اللي حسبنا الخطبة، 13 عام من نهار شفتها في عمرها ما طلبات ليا الطوموبيل، ولا ما دزت موراها الخدمة كتشد طاكسي وكتجي بحال ايها الناس. وشتي مراتك عمرها ما دات لك ولدك للطبيب. وشتي مراتي عمرها ما دارت stop ولا ركبات مع شي واحد براني في الطوموبيل. وانت بعدا ما عندكش حتى ال permis. على ما ندوزو تكون شريتي ليا الطوموبيل. الو. ها والولد؟ واخا جانا. شنو الاخبار؟ مازال ما خرجتش طبيب من عندها. من قبيلة وانا كنتسنى فيه. ولدنا وقع لي انا ما سحبش غتخرجوا معاه اليوم بالضبط. حفظوا الله، حبسوا الكريسي ديالو. الحمد لله اللي ما لقيتي لهاش طوموبيله انجليزية. وكي طرات ليهم هاد الكسيده كي وقعت ليهم؟ قالوا لي دخل فيها طوبيس حارق الضو الاحمر، دخل فيها من جهتها، والحمد لله اللي الوليد كان من جهة الاخرى. حفظوا الله. السي الشاوي، الراجل السيدة اللي طرات لها الكسيده. نعم اسيدي. غدوز لل commissariat باش تسني شي ورقة. واخا سيدي، نشوف المدام وندوز عندك. واخا، الله يعاونكم. الله يعاون سيدي. السي الشاوي، بركة في راسك، الامانة دا امانته، درنا جهدنا كله ولكن اجل فوق. صيفطتها l'assurance 60 مليون ودرهم.